إخواني أخواتي، السلام عليكم. في هذه الحلقة بحول الله سنسلط الضوء على واحدة من أهم القضايا الوطنية، قضية الصحراء المغربية. في هذه الحلقة سنعرض حقائق تاريخية وقانونية موثقة تبرز مغربية الصحراء وتفند مزاعم جبهة البوليزاريو الإرهابية. إذا كنتم مهتمين بفهم أعمق لهذه القضية تابعوا معي الفيديو إلى النهاية. لنبدأ بالشق التاريخي. فوفقا لدليل علمي صادر عن وزارة الدولة المكلفة بحقوق الإنسان والعلاقات مع البرلمان، لدينا ما يزيد عن 50 وثيقة تاريخية تمتد من 1692 إلى 1910 وتؤكد ارتباط القبائل الصحراوية بالدولة المغربية. هذه القبائل كانت دائما تجدد بيعتها لسلاطين المغرب، ولم يكن هذا ارتباطا رمزيا فقط كما يدعي البعض، بل كان السلاطين يعينون القضاة والقادة ويرسلون ظهائر خاصة لهذه القبائل، وهو الشيء اللي يأكد عمق السيادة المغربية. كما تثبت الاتفاقية الدولية للمغرب مع القوى الكبرى أن الأجانب كانوا يلجؤون لسلاطين المغرب لحماية مصالحهم في الأقاليم الصحراوية. المقاومة ضد الاستعمار. وعلى مدى أكثر من 3 قرون كانت قبائل الصحراء تقاوم التسرب الأجنبي والاستعمار الإسباني بشراسة، وبسبب هذه المقاومة لم تتمكن إسبانيا إلا من السيطرة على بعض المواقع الساحلية المعزولة فقط، وهذا الشيء كيأكد على تمسك سكان المنطقة بهويتهم المغربية والرفض ديالهم لأي محاولات لتقسيم الوطن. دور الأمم المتحدة. هذا وتطورت قضية الصحراء المغربية أمام الأمم المتحدة بشكل ملحوظ. ففي عام 1975 طلب المغرب رأيا استشاريا من محكمة العدل الدولية، وهو ما دفع إلى تنظيم المسيرة الخضراء لتحرير الصحراء. ومنذ ذلك التاريخ أصبح الملف يأخذ أبعادا سياسية مع الجزائر وجبهة البوليزاريو. أبرز محطة في هذا المسار كانت في عام 1991 عندما أقر مجلس الأمن وقف إطلاق النار وتعيين بعثة المينورسو للإشراف على الملف. وفي هذا الصدد كان لابد من توضيح بعض المصطلحات والتوصيفات. فمثلا تستخدم عبارة الصحراء الغربية أحيانا لتوصف هذه المنطقة، وهو وصف عادي. هذا المصطلح ظهر لأول مرة عام 1961 خلال الاستعمار الإسباني، ثم تم اعتماده من قبل الأمم المتحدة لاحقا كتعريف جغرافي محايد. لكن من المهم أن نعلم أن هذا التوصيف ليس دليلا على وجود كيان منفصل عن المغرب، بل هو مصطلح وظيفي فقط يستخدم ضمن إطار تسوية النزاع. الحكم الذاتي كحل سياسي. في عام 2007 قدمت المملكة المغربية مشروع الحكم الذاتي، وهو حل مبتكر مستوحى من التجارب الدولية الناجحة. هذا المشروع لاقى دعما واسعا من المجتمع الدولي باعتباره الحل الأكثر واقعية لإنهاء هذا النزاع. فمجلس الأمن في قراره رقم 2548 لسنة 2020 أكد على أن الحل يجب أن يكون سياسيا وعمليا، وهو ما يتماشى مع المقترح المغربي. خرافة تقرير المصير. بالنسبة لجبهة البوليزاريو الإرهابية فكتروج لمفهوم تقرير المصير، لكن هل تنطبق معايير هذا الحق على حالة الصحراء؟ فوفق القانون الدولي تقرير المصير يطبق على الشعوب الخاضعة لسلطة أجنبية تختلف عنهم في الهوية والثقافة، لكن سكان الصحراء المغربية جزء لا يتجزأ من الأمة المغربية، وهو ما يجعل ادعاء البوليزاريو غير مؤسس قانونيا، وإنما هو نابع عن أطماع سياسية واستراتيجية لحكام جارة السوء الجزائر. وفي ختام هذه الحلقة نحب أن نؤكد ليست مجرد نزاع إقليمي، بل هي قضية سيادة وهوية وطنية موثقة تاريخيا وقانونيا. أعزائي المتابعين، ندعوكم لنشر هذه الحقائق، فكلنا مسؤولون عن الدفاع عن وحدتنا الترابية. وإذا أعجبكم هذا المحتوى لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. خليناكم على خير.